ازيكم؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد، والفيديو عبارة عن تحدي من احلى صوت. وخليد يكون الحكم. قبل ما نبلش لا تنسوا تضغطوا اللايك وتفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصلكم كل شيء جديد، وتشتركوا بالقناة. ويلا نبلش. يلا خليل اقعد هان وبلش يصير يغني. اي غلط بحسب لك اياه. اي اغنية بدك اياها؟ ها راح اغني عود. علي شفتك صوتك. قمر طالع واحمر خدود، فاقع نحن البنات كاري يا فراولة الحتة ايزي صاصة ريمي. عود البنات علي شقلب لنا حالي يرخص ليك الغالي يلي سحرتيني. عود البطل ملفوف وانا لسه يا محاشوف جايلك لا ومش غلط، مكسوف. وانا لسه ياما هشوف. وانا لسه يا محاشوف جايلك ومش مكسوف. من لخبطنا كل يلا الارض. طيب هسه عادي بنحسب لك اياها غلط ونص. هسه دور غني. يلا تغني الحجر الصحي. الحجر الصحي جنني، طير لي عقلي مني، بدي اشوفك انتي وما معك كورونا، لبست كمامة وكفوف شفته وقلبي ملهوف، والله انا المحبوس وانتي تجيني، شفتني عالي هادي وجمالها مش عادي، لما بتيجي قصادي بموت 200 مرة، بحبش غير هي عايزها تعيش ليا، حبي بالنية عاوزك وانتي حرة، على أفكاري حسي بأفناري. خلاص لهنا بس. يلا سدير شو بدك تغني هسه؟ 5 اغاني اصدقاء. يلا غني هسه. سكر محلي محطوط على كريمة، كعبك قلبي. محل والقاض على القيمة. خليه يقوم، وجيني خليه يقوم. تلاقيني لسه بخيري، مش هتبقي لغيري، ايوه انا غيري مفيش. خلاص يلا انا هسه بغني. نعم. اشرب حشيش لو يوم ما كلمنيش حبيب معاك، غيرك ما فيش غيري والباقي برا، ام العيال نظرة عينيك خيال، انتي اغلى من المال لهون وبس. هسه يلا جيبي الواحد غير اللي صوته غالي. قلبي استوى تعبان وماليش دوا، محتاجة اشم هوا ويومي مش مظبوط، ما بقيت مش متهم. الله يا خلصتي؟ اخوان. هسه دور. قلبي حبيبة قلبي روحي وربي ملكيش ماتي بلدي من جاية بلدي. خلصت. الواحد غير اغنيتين. غنية أحسن. ما اغنية شو غنينا؟ عادي غني أي شيء. أنا بدي أعيد عود البنات أحلى صوت. طب يعني ارجع عيد عود البنات؟ لا عادي أي من أغنية. الحجر الصحي؟ حجر الصحي جنني طير لي عقلي مني، بدي اشوفك انتي وما معي كورونا، لبست كمامة وكفوف شفته وقلبه ملهوف، والله انا المحبوس اوعي تيجي انتي تجيني اوعي انتي تجيني واخداني على هادي وجمالها مش عادي، لما بتيجي قصادي بموت 200 مرة، ما بحبش غير هي وعايزها تعيش ليا. حبي بالنية. يلا هسه أنا بدي عود البنات. هيك تضل رجال ونخلص. عود البنات عالي شالب لنا حالي يرخص لك الغالي يلي سحرتيني، عود البطل ملفوف وانا لسه ياما هاشوف جايك ومش مكسوف، ما انتي قتلتيني واخداني على الهادي وجمالها مش عادي، لما بتيجي قصادي بموت 200 مرة. هسه يلا خليل قرر مين الفايز. وصوته احلى. وهلا اللي بقي الخسران رح نعمل له عقاب. حسن الفائز رح يحكي لنا ايش هو العقاب، بس بدنا نعرف مين الفائز. يلا. استنى بس عادي ما رح نزعل. ما رح نزعل يعني عادي. انا احكي مع المتابعين. احكي شو تفهم.
قرار يا اخوان. سديل. برنا. سديل انت الفائزة وريان خسران. انا اللي فزت، فراح اعطي لريان عقاب انه يروح يمسك الدجاجة، وانا افرجيهم انك انت مسكت الدجاجة. اوعك تقرب علي بخاف لاني. يا اخوان اكتبوا لنا تحت التعليقات مين احلى صوت. طيب يلا هسه بدهم يمسكوا الكاميرا ويحطوه هناك، ويلا امسكوا هناك يلا. افرجيهم. انا اروح عند ريان اشوف. رح ريان يمسك الدجاجة وانا رح افرجيكم. انا بخاف. شوفوا اي دجاجة واحدة. في عنا ديك اسد انا بخاف منه كتير. يجي شوفوا الدجاج. يما انا خايفة. هاي خلي طلع يشوفه. ريان مسكتها. يما هلا رح يجي هون ريان وفرجينا اياها. ريان تعال. ريان خلص روح جيب. انت مستسلم، بس روح جيب البيض. روح جيب البيض. اعطوني عقاب غيره. خلص روح جيب البيض. عقاب غيره لا، خليهم يكتبوا التعليقات عقاب غيره. العقاب بكره بنعمل وياه. انتوا اكتبوا لنا بالتعليقات ايش اعمل عقاب، لان انا مش عارفه صراحه. راح يجيب البيض افرجيكم اياهم البيض هلا. استنى خليه يخاف لانه الدجاج لحقته. خليه نروح شوف ريان وين صاد. هاي البيضة. كمان بيضة. تمام. 8 زي هي تناولها مني. قديش صرتوا بالفيديو؟ قديش؟ 8 دقايق وإشي. اخوانا هامش عندنا النار. دقيقة. هاي البيض. استنوا هاي البيض. هات أفرجيهم. 3 بيضات محملها. يشوف ماسك. هاي تبيني وجهك؟ طب ليش ما كنت مبينيتها؟ هاي هم. خدوا هاي انا وانا بركة. فرجيتهم. هاي. شو اكتبوا لي بالتعليقات شو حكيت لكم. يا اخوان اهم شيء عندنا اللايك. مرحبا كيفكم؟ هسا لا تنسوا تضغطوا اللايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصلكم كل اشي جديد. يلا مع السلامة، بشوفكم فيديو جديد يعني بعد ساعتين بجوز. يلا مع السلامة.